هذا 6 لحد الزباين طبعا ما شاء الله تبارك الله عليه، الله يبارك له، بايعين لها الغمارة ما شاء الله تبارك الله. راح نفك الغمارة هذه وننزلها ونركب الغمارة اللي عندنا بايعينها له، الله يبارك له إن شاء الله. ما شاء الله عليه، يعني تلميع الكفرات أهم شيء، الكفرات تلمع يا ولد ما شاء الله تبارك الله. صلنج ما شاء الله. هذا 6 طبعا اللي بينزل يبدلون له غمارته.